بما انك وصلتي لهنايا، انت من الناس اللي مهتمين بباقه البركة واغلى حاجة غيعطيها لك ال client ديالك، اللي هي الصحة والثقه. وحنا في تعاونية كروم الفلاحية واخدين هذه المسائل بجدية اللي تامه، وهذا الشيء علاش كنوريكم المصادر منين كنجيبوا العسل ديالنا، ديال الدغموس، ديال الشوك، ديال الليمون، وحتى ديال السدر. والعسل اللي كنجيبو من المناحل كيتم الفرز والتحويل ديالو في الوحدة الخاصة ديالنا اللي حاصله على عده تراخيص صحية واللي منها l'ONSSA. واي منتوج ديالنا راه كيجي معاه الرقم الترخيص الصحي ديالو. وباش يكون ال client ديالنا مرتاح، اي pack كتجي معاه ورقة ديال الضمانة اللي غادي تخليك الا ما عجبكش العسل غادي تردوا لينا وحنا غادي نردوا لك فلوس ديالك. وباقه البركة ها شنو كيجيكم فيها: كيلو ديال العسل ديال الزعتر، كيلو عسل ديال السدر، زائد كيلو ديال الدغموس، وكيجي مع كيلو ديال املو باللوز والعسل واركان. وفي الهدايا اوراق المورينغا، الصابونه ديال اركان، الزعفران حور، كوكتيل ديال الشهده. وما عليكم غير تعمروا المعلومات ديالكم في التحت باش نتصلوا بكم وناكدوا الطلبيه. ايوا واش كتسناو؟ كومونديو دابا.